من بين ثنايا العصور جئناكم بأحلى السطور، حكايات لكم نرويها وبعبق التاريخ نمليها، درر من تراث عتيد حملناها لكرام القوم قدمناها. حكايات شعبية، لا تنسى الاشتراك ليصلك كل جديد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقائي الأعزاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية. أقدم لكم اليوم قصة خيالية رائعة أتمنى أن تنال إعجابكم. حكايتنا اليوم بعنوان سيد الجزيرة المهجورة. كان يعيش في جزيرة شيخ طيب القلب صافي النفس اسمه بروسبيرو، ومعه فتاة وديعة هادئة كريمة النفس اسمها ميراندا. عاشت مع أبيها بروسبيرو في تلك الجزيرة مدة من الزمن. كانت قد وافدت معه إليها وهي طفلة صغيرة، فلم تذكر أنها رأت وجه إنسان آخر غير أبيها. كانت ميراندا هذه لطيفة جميلة الخلق والخلق، أما شعرها فمرسل على كتفيها، وأما صوتها فمنسجم موسيقي لا ترفعه ثورة اليأس والغضب. وصفوة القول أن ميراندا قد جمعت إلى جمال الوجه رجاحة العقل. أحبها أبوها حبا شديدا، أصبحت سلوته وعزاءه وسعادته في الحياة. وقد مرت بهما الأيام هنيئة رغدة، وصفى عيشهما وطاب لهما المقام. كان بروسبيرو قد اتخذ له بيتا في تلك الجزيرة في أحد الكهوف، قسمه 3 غرف، أولاها لميراندا، والثانية للمائدة حيث يأكل مع ابنته، والثالثة لمكتبته حيث يقضي جزءا من وقته في مطالعة كتب السحر ودرس فنونه. وقد كان يحرص على تلك الكتب أشد الحرص ويعلق عليها أكبر الآمال. لم يكن بروسبيرو يعرف هذه الجزيرة قبل مجيئه إليها، ولم يخترها سكنا له، ولم يضر بخلده من قبل أن هذه الجزيرة المجهولة ستكون وطنه ووطن ابنته عدة سنوات. فقد جاء الجزيرة كما اتفق، واضطرته المقادير إلى البقاء فيها حتى يأذن الله له أن يعود إلى وطنه. عندما حل بروسبيرو بالجزيرة عرف كثيرا من الأسرار العجيبة التي هدته إليها فنون سحره. لم يكن ليستطيع أن يتعرف هذه الأسرار لولا خبرته الواسعة بأساليب السحر وفنونه. فقد علم أن ساحرة خبيثة اسمها سيكوريكس كانت تسكن الجزيرة من قبله، وأنها استطاعت بما أوتيت من قوة السحر وسلطانه أن تملأ الجزيرة بطائفة من أشرار الجن. لم تشأ أن تترك أخيارهم أحرارا، أبى عليها خبثها ولؤمها إلا أن تسجنهم في جذوع الأشجار. فلما ماتت تلك الساحرة الخبيثة استطاع بروسبيرو بما أوتي من سلطان السحر أن يطلق سراح هؤلاء الجن الأخيار الذين أسرتهم الساحرة، وأن يتخذ منهم أعوانا وخداما يؤدون له كل ما يحتاج إليه. كان من بين هؤلاء الجن الأخيار الذين أطلق بروسبيرو سراحهم بعد موت الساحرة الخبيثة جني كريم النفس قوي البأس اسمه آريل. كان جميع سكان الجزيرة من الجن يخضعون له ويدينون بالزعامة لقوته، وقد أخلص ذلك الجني الكريم لسيده بروسبيرو الذي أنقذه من سجنه. أصبح له خادما أمينا لا يعصى له أمرا
ولا يتردد في تلبية كل ما يطلبه. كان آريل يبدو لسيده في ثوب شفاف في مثل لون الضباب، وفي وسطه حزام سماوي اللون. كان له جناحان شفافان يشع النور من خلالهما، وتدل سيماه وهيئته على إخلاصه وذكائه وكرم نفسه. كان إلى جانب ذلك الجني الظريف الوفي شيطان آخر اسمه كليبان، وهو ابن الساحرة الخبيثة سيكوركس التي حدثتكم عنها من قبل. كان كليبان دميم الصورة، قبيح الوجه، سيء الخلق، خبيث النفس، كما كان أشعث كريه المنظر، وقد نبت الشعر الكثيف على ذراعيه وساقيه فغطاهما وجعله أقرب إلى الحيوان منه إلى الإنسان. لم يكن منذ نشأته قادرا على النطق، بل كان له صوت مزعج أشبه بعواء الذئب أو نباح الكلب منه بصوت الآدمي. كان في أغلب الأحيان يصرخ ويهدر كما يفعل الجبل، ويعوي في صخب ضجيج، وتستولي عليه بواعث الغضب لأتفه الأشياء، فتتجلى الشراسة والقسوة والعنف في كل حركة من حركاته. كان هذا الشيطان الخبيث أسوأ رفيق لبروسبيرو. لم يكن لصاحبنا بد ولا خلاص من مصاحبته. كان بروسبيرو والد ميريندا على ما وهبه الله من جمال الخلق وصفاء النفس، مضطرا إلى معالمة كليبان بقسوة وفظاظة وغلظة وخشونة، فأصبح يسخره ويستخدمه في قطع الأخشاب وحملها إلى داره، كما يسخره في أداء كل عمل شاق، حتى لا يدع لذلك الشرير الخبيث وقتا من أوقات الفراغ يصرفه في الشر والضرر. وكان كلما عمد إلى الكسل أو تهاون في أداء ما عليه من الفروض والواجبات هدده آريل بالعقاب، صرفه إلى واجبه وأنظره في قسوة وعنف بأنه إذا لم يخف في أداء واجبه بإخلاص ونشاط سحقه أو نكل به شر تنكيل، وآذاه شر أذية، أو ألقى به في أقدر المستنقعات. كان آريل قادرا على التحول في أي شكل شاء، فتراه في شكل وحش، وثانية في شكل قرد، وثالثة في شكل قنفذ، وغير تلك من الأشكال المفزعة التي تملأ نفس كليبان رعبا وتضطره إلى تلبية أمره والخضوع لإشارته. وليس في وسع كليبان أن ينتقم لنفسه من آريل إلا بالسباب والشتم وتعبيس الوجه وتقطيبه. لم يكن شيء من هذا ليضر آريل أو يخيفه منه، لأن الشتم والسباب أضعف حيلة يلجأ إليها العاجز الضعيف، وهما دليلان على سوء الأدب وخبث النفس. أما آريل فهو على العكس من صاحبه دائم الابتسام، شديد النشاط، كثير الحركة، وهو كما قلنا قادر على التحول إلى أي صورة أراد وفق ما يحلو له. فتارة تلقيه قد تحول إلى فتاة جميلة تحمل في يدها طاقة من الزنبق، وتارة تراه في صورة عصفور. وكان إلى ذلك مغنيا حسن الصوت رائع الغناء، فأصبح أنس رفاقه الجن، وقد كانوا يحبونه أشد الحب، وكثيرا ما غناهم أطيب الأغاني وأعذب الأناشيد. كان إلى ذلك يهيمن على الرياح ويسيطر على أمواج البحر، فإذا شاء أحدث عاصفة هوجاء وأثار أمواج البحر وأغرق السفن وراكبيها، وإن شاء سكن العاصفة وجعل أمواج البحر هادئة، فصارت السفن في سلام وطمأنينة. أثار بروسبيرو ذات يوم عاصفة هوجاء في ذلك البحر العظيم. لم يدر أحد حينئذ لأي سبب خفي أثار بروسبيرو هذه العاصفة، وقد كان من المستطاع أن يرى الإنسان في ذلك الوقت إذا وقف على شاطئ الجزيرة ارتفاع الأمواج واصطخابها، ويشهد اضطراب البحر وهياجه، حتى لا يخيل إليه أن أمواج البحر تريد أن ترتفع لتبلغ أعنان السماء،
فيشتبك معها في حرب طاحنة، وقد اربد لون السماء واغبر وأصبح كالرصاص، واستحال ضوء النهار إلى ظلام حالك. لاحت سفينة ملتهبة ترقصها الأمواج وتلعب بها وتتقاذفها كالكرة. لم تر ميريندا هذا المنظر المفزع حتى صاحت مذعورة، وقد ملأ الخوف قلبها، وقالت لأبيها: انظر يا أبتي إلى هذه السفينة الحائرة، واستمع إلى صرخات من فيها واستغاثاتهم المتصاعدة في الفضاء، وقد أشرفوا على الغرق. إن قلبي لا يكاد ينفطر حزنا على من فيها من الناس، وما أحسب هؤلاء المساكين إلا هالكين الآن. ترى يا أبتي من الذي أثار العاصفة الهوجاء؟ وأي قسوة دفعته إلى إثارتها؟ ألا ترحم يا أبي هؤلاء المساكين وتنقذهم من الهلاك؟ ألا تأمر العاصفة بالسكون فتنقذ حياة المعذبين؟ أجابها بروسبيرو في حنان وعطف: هوني عليك يا بنيتي، وثقي أن العاصفة ستنتهي بسلام، ولن يصاب أحد ممن في السفينة بأقل ضرر. فقالت ميريندا وقد فاضت عيناها بالدموع: يا له من يوم مشؤوم مفزع. قال بروسبيرو لابنته ميريندا: سكني يا عزيزتي من روعك، وهدئي من فزعك، ولا تخشي شيئا، فإني لم أثر العاصفة إلا حبا فيك وتوخيا لمصلحتك، وإن كنت لا تزالين تجهلين الأسباب التي تدفعني إلى هذا العمل، وتحكمين علي بالقسوة من غير أن تعلمي حقيقة ما أريد. ألم تسألي نفسك يا بنيتي في بعض الأحايين عن أبيك؟ من هو؟ كيف كان؟ ولماذا نفي إلى هذه الجزيرة النائية؟ فقالت له ميريندا: كلا يا أبتي، لم أفكر في شيء من هذا قط. فقال لها: إذن فقد حان الوقت لأكاشفك فيه بالحقيقة، فأصغي إلى ما أقصه عليك لتتعرفي حقيقة أمرنا جميعا، على أنني أحب أن أطمئنك قبل كل شيء على مصير السفينة وراكبيها. فأقرر لك أن العاصفة التي أزعجتك وملأت قلبك فزعا وخوفا وهلعا ستنتهي بسلام، فقد أثرتها بفنون السحر وبعثتها، ولكنني أخذت على نفسي عهدا وثيقا ألا أغرق أحدا من ركاب السفينة، ونويت أن أنقذهم جميعا بعد أن أذيقهم من ضروب الأهوال ما لا يمر لهم على بال. فلا يهولنك ما ترينه، ولا يفزعنك ما تبصرينه، وكوني على ثقة يا بنيتي العزيزة أن هذه السفينة التي ترينها وقد أوشكت أن تتحطم الآن لن يغرق أحد ممن فيها، ولن يمر عليهم زمن يسير حتى تريهم قد خرجوا جميعا إلى البر سالمين، فإنني لم أرد بأحد منهم شرا. حينئذ توقف بروسبيرو عن الكلام قليلا، ثم استأنف قائلا: ألا تستطيعين يا ميريندا أن تعودي بذاكرتك إلى أيام طفولتك الأولى؟ لعلك تذكرين وقتا قضيتيه في غير هذه المغارة. ما أحسبك تذكرين شيئا من ذلك، فقد كنت في 3 من عمرك. جمعت ميريندا كل فكرها، ثم قالت لأبيها: نعم، بدأت أذكر يا أبت شيئا من ذلك العهد السعيد، وإني لا أذكره كما أذكر حلما، وأحسبني كنت أرى 5 نساء يخدمنني. فقال لها بروسبيرو: لقد مضى يا بنيتي على ذلك العهد 12 عاما. كان أبوك حينئذ أمير ميلان وحاكمها. فقالت له ميريندا وقد عراها شيء من الذهول والاضطراب: لست أفهم ما تعنيه يا أبتي بهذا القول، فأفصح لي عما تريد، وخبرني إذن كيف حالت بعد ذلك حالنا، وكيف أقصوك عن إمارة ميلان، ولماذا أبعدوك وجردوك من حكمك؟ ألا تذكرين يا بنيتي أين كنا قبل أن نجيء إلى هذه الجزيرة؟ كلا، لا أذكر شيئا من ذلك يا أبتي. كنت منذ أكثر من 12 عاما أمير ميلان، وكنت أنت وارثتي الوحيدة. فماذا حدث يا أبتي؟ وكيف انتقلنا إلى هذه الجزيرة؟ لقد نفينا من بلادنا نفلا، وقد أوشكت دسائس الأعداء
أن تقودنا إلى الهلاك، ولكن عناية الله وحده قد أنقذتنا من كيدهم وأوصلتنا إلى الجزيرة سالمين. أي كيد وأي دسائس يا أبي؟ إن الحزن لا يملأ نفسي لهول ما أسمع. كيد أخي أنطونيو ودسائسه. نعم، كيد أنطونيو عمك الغادر، فقد فوضت إليه إمارتي وتركت له إدارة الحكومة وانصرفت إلى درس فنون السحر. كان عمك أمنتبهة أنت إلى ما أقول؟ كل الانتباه يا أبتي. كان عمك طامعا في الانفراد بالحكم، فبذل جهده عاملا على إقصائي عن بلادي ليخلو له الجو. أمصغية أنت إلي؟ نعم، فإن كلامك يا أبي يشفي الأصم من صممه. كان أخي هذا غادرا خؤونا كالثعبان، وقد صفوت له ووثقت كل الثقة به، منحته كل حبي، فكان جزائي على ذلك أن غدر بي. نسي ما غمرته به من عطف وحب، فتحالف هو وملك نابولي، اتفقا جميعا على نفي من المدينة. استولى أخي على السلطان، أمر بوضعنا أنا وأنت في زورق حتى أصبحنا في عرض البحر، فنقلونا إلى سفينة طال عليها القدم، لم يكن فيها شراع ولا حبال. فكيف وصلنا إلى الجزيرة إذن؟ ساقتنا إليها عناية الله. كان معنا قليل من الطعام والماء العذب، وضعه في سفينتنا أحد أشراف نابولي واسمه جينزالو، وقد اختاروه لحسن حظنا رئيسا لإنفاذ مؤامرتهم، فوضع في سفينتنا كتبي وهي أنفس ما أحتاج إليها، وهي عندي خير من ملكي الذي فقدته. وضع إلى ذلك كثيرا من الثياب والحلل الثمينة، وقد لطف بنا الله وقيض لنا ريحا رخاء حتى بلغنا الجزيرة سالمين. شد ما قاسيت من العناء بسببي يا أبتي. لقد كنت لي على العكس مما تظنين ملكا كريما يا بنيتي. كنت لي خير مشجع في الحياة، كنت أكبر أمل أتغلب به على ما ألقاه من المصاعب، ولولاك لكانت حياتي مجذبة لا سلوى فيها ولا أمل. ولكن خبرني يا أبي، أي صلة بين هذه القصة وبين العاصفة التي أثرتها على هؤلاء المساكين؟ إن المصادفات العجيبة هي التي ساقت أعداءنا الذين تآمروا على اغتصاب الملك مني وأوصلتهم إلى هذا المكان، وقد انتهزت الفرصة لأضطرهم إلى النزول بجزيرتنا صاغرين، فأثرت عليهم هذه العاصفة الهوجاء ليعرجوا علينا، ومتى تم لنا ذلك سهل علينا أن ننفذ الخطة التي تمكننا من استعادة الملك. نظرت ميريندا إلى أبيها مدهوشة، وعجبت مما قصه عليها أشد العجب. لم تعرف ما تقول ولا كيف تجيبه، فنظر إليها محدقا وقال لها: لا شك يا بنيتي أن هذه القصة قد حزنتك وأنهكت قواك وأضعفتك، فنامي. ما أتم كلامه حتى خضعت ميريندا لتأثير نظراته السحرية، فأغمضت عينيها واستسلمت للنوم. ولم تستسلم ميريندا للنوم حتى نادى بروسبيرو خادمه الجني المخلص الأمين آريل، وقال متلطفا: هلم إلي يا عزيزي آريل ونفذ ما آمرتك به في الحال بلا توان. هلم أيها الرفيق الكريم. تقدم آريل في نشاط وخضوع وقال لسيده متأدبا: تحيتي إليك يا مولاي الكريم، يد المجد والرفعة والسلطان. ها أنا ذا يا سيدي ألبيك وأجيبك مطيعا خاضعا، فمرني أطر في الجو أو أسبح في قاع البحر أو أعد في فجاج الأرض. مرني أجلس على متون الغمام وظهور السحاب. مرني بما تشاء يا مولاي، تجدني طوع بنانك. فقال له بروسبيرو: هل أنفذت كل ما أمرتك به في دقة وإخلاص أيها الجني العزيز؟ قال له آريل: نعم يا مولاي، فقد أثرتها عاصفة هوجاء مروعة ملأت قلوبهم ذعرا وخوفا وهلعا،
فكانوا حيثما أداروا لحاظهم رأوا هلاكا يتهددهم، وموتا يتوعدهم، ولهبا يكتنفهم، ونارا تحيط بهم من كل جانب. فاستولى عليهم اليأس وتملكهم الفزع والرعب من هول ما رأوه. قال له بروسبيرو: وهل استطاع أحد منهم أن يثبت للهول ويحتفظ برزانته وعقله في تلك الغاشية؟ فقال له آريل: كلا يا سيدي، فقد عرتهم الحمى وتملكهم الخوف واستولى عليهم اليأس والذهول جميعا، فألقوا بأنفسهم في اليم مؤثرين الأمواج الهائجة المزبدة على ذلك الجحيم المستعر. لم يبق في السفينة إلا الملاحون، وكان فرديناند ابن الملك أول من ألقى بنفسه في الأمواج الثائرة الهائجة، وقد وقف شعر رأسه من شدة الذعر، فأصبح كأعواد الغاب وصرخ، وقد تملكه الخوف والرعب. يا الله، لقد انتقلت الجحيم كلها إلى هذه البقعة وفتحت أبوابها علينا. فقال له بروسبيرو: ما أصدق ما قال، فخبرني أيها الجني العزيز، هل أنقذتهم جميعا من الغرق؟ فقال له آريل: نعم يا سيدي، فقد سلموا جميعا ولم يهلك منهم أحد، وهكذا أنفذت إشارتك وفرقتهم شيعا في أنحاء الجزيرة، وأقصيت فرديناند ابن الملك عن أصحابه، جعلته في عزلة تامة. فقال له بروسبيرو: شد ما أحسنت يا آريل، فقد أديت ما طلبته إليك خير أداء، ولكن أمرهم لن يقف عند هذا الحد. فقال له آريل: أيسمح السيد أن أرفع إليه ملتمسا؟ أجاب بروسبيرو: اطلب ما شئت أيها الجني المتردد الموسوس. فقال له آريل: ألتمس يا سيدي أن تمنحني حريتي بعد هذا. أجاب بروسبيرو: مهلا وصبرا أيها الجني، فإن الوقت لم يحن بعد، ولكل شيء أجل وميقات. أجابه آريل: أيريد السيد مني أن أفعل أكثر مما فعلت؟ أجاب بروسبيرو: أتمن علي أن أتيت أمرا هينا لم يكبدك أي عناء؟ لعلك نسيت سيكوريكس الساحر الخبيث الفضة، وما كانت تلحقه بك من نكال وتبريح. ترى هل نسيت الصراخات المؤلمة التي كنت ترسلها في الفضاء من شدة الألم كعواء الذئاب، فترجف الدبب والوحوش من حولها، وأنت سجين مقهور في جذع شجرة الصنوبر؟ أجابه آريل في ضراعة النادم وتدلل الآسف: رحمة بي، وتجاوز عني هذه السيئة التي اقترفتها. فقال له بروسبيرو ضاحكا: يا لك من منكر للجميل، على أنك إذا تكلمت بعد هذا شققت شجرة بلوط وجعلتها سجنك إلى الأبد. فاذهب الآن وأنجز ما آمرك به، فإني إذا فعلت معتقك بعد يومين. ها أنا ذا آمرك، فأحضر لي فرديناند، فإنني أريد أن أرى عن كثب ابن الرجل الذي ضيع الملك مني. قال له آريل: السمع والطاعة لك يا سيدي. ثم قفز في خفة ونشاط، واستخفى عن عينيه ليحضر له ما طلب. ثم انحنى بروسبيرو على ابنته وهي نائمة، وقال لها: استيقظي يا بنيتي العزيزة وهبي من رقادك، هلمي إلي لتنظري ما فعل كليبان. فقالت له ميريندا وهي ترفع جفنيها: كلا يا أبتي، لا أحب أن أرى أمامي هذا الشيطان. فقال لها: الحق معك يا عزيزتي، فإنه فض بغيض إلى كل نفس، على أننا لا نستطيع أن نستغني عنه، فهو الذي يجيئنا بالخشب ويحتطب لنا كل يوم ويوقد النار. ثم صاح: هلم إلي يا كليبان، إلي أيتها السلحفاة الخبيثة، ألا تلبي ندائي؟ سكت كليبان لحظة، ثم قال لسيده بروسبيرو: أنسيت أن هذه الجزيرة التي تعيش فيها هي ملك لي وحدي، وأنني قد ورثتها عن أم سيكوريكس، ثم سلبتنيها واغتصبتها مني بقوتك وظلمك وجبروتك، على أنك لم تحل بهذه الجزيرة حتى علمتني كيف أنطق وأصف ما حولي من الأشياء. قد أحببتك حينئذ،
ومحضتك الود وأخلصتك الحب، فأريتك كل ما في الجزيرة من الينابيع العذبة والآبار المالحة والمروج والهضاب، فعلي اللعنة إذ أرشدتك إلى كل هذه الخيرات. نعم، ولتسقط عليك لعنات سيكوركس يا جنس الخفافيش ونسل الضفادع وسليل الثعابين. ثم وقف كليبان عن الكلام واستأنف يقول: لقد كنت وحدي ملك الجزيرة، فلما حللتما سلبتني حريتي وملكت رقي وصيرتني عبدا واغتصبت مني ملكي، ولم تدع لي من الجزيرة إلا مكانا ضيقا في هذه الصخرة المقفرة، فيا لك من جاحد منكر للجميل. ألا فلتسقط عليك لعنات أم سيكوركس ولتنغص عليك حياتك الضفادع والخنافس والخفافيش. لم يطق بروسبيرو أن يدع كليبان ماضيا في سبابه متماديا في وقاحته، فقاطعه قائلا: صح أيها الأثيم، فليس يجدر بك إلا الصوت، أما الجميل فلا يترك في نفسك إلا أسوأ الآثار. أنسيت ما أسلفته من إحسان وما غمرتك به من عطف وحنان؟ كيف ارتضيت أن تقابل معروف بالإساءة وجميل بالكفران؟ أيها الجاحد، لقد لقيتك أول أمرك حيوانا أبكم، لم تكن تعرف من الكلام إلا الصراخ والعواء، فعلمتك كيف تنطق وكيف تبين عن أغراضك. أجابه كليبان حانقا غاضبا ثائرا: لقد علمتني اللغة، فشكرا لك إذا علمتني كيف ألعنك وأدعو عليك أن يهلك الطاعون جزاء ما علمتنيه. فقال له بروسبيرو: اخرس يا ساقط المروءة، وحذار أن تتمادى في سفاهتك وشتمك وهدرك ومزاحك وهذيانك. اذهب من هنا يا ابن سيكوركس، أحضر لنا وقودا، أسرع بتلبية أمري ولا تتوانى في ذلك ولا تبطئ، وإلا ملأت عظامك بالأوجاع والآلام المبرحة جزاء عصيانك ولؤم حيرتك وفساد ضميرك وطويتك. ملأ الخوف نفس كليبان الغادر، تملكه الضار وقد خشي أن ينفذ فيه وعيده، فقال له ضارعا: كلا، لا تفعل، وتجاوز بفضلك عن خطيئتي وذنبي، وستراني مذعنا لأمرك مطيعا ملبيا كل ما تطلبه مني. ثم أسرع كليبان لينجز ما أمره به سيده بروسبيرو، وهو يقول في نفسه: يا له من متسلط جبار، متى أخلص من أسر هذا وأنجو من حبسي لأستريح من وعيده؟ لا بد لي من تلبية أمره، والويل لي إذا هممت بعصيانه. ذهب آريل ليحضر فرديناند كما أمره بروسبيرو. كان آريل كما قلنا ذكيا لبقا، سلك طريقا عجيبة جدا لا تخطر على بال، فقد ذهب إلى فرديناند، أخفى نفسه عن عينيه، ظل يردد أغنية جديدة ينعى بها أبا فرديناند ويعلن وفاته لييئسه من لقاء أبيه. كان فرديناند حينئذ محزونا على أبيه، لا يعرف هل كتبت له السلامة أن كان من الغارقين. لم يسمع أغنية آريل حتى أرهف أذنيه، تسمع بانتباه وأنصت كل الإنصات. كان آريل يغني وهو سائر في طريقه إلى بروسبيرو، وكان فرديناند يسير في طريقه على غير قصد، متتبعا الصوت الساحر الذي ينعي له أباه ويخبره بموته في شعر مؤثر حزين. عجب فرديناند مما سمعه، وظل يتتبع في انتباه شديد صوت الجني وهو يغنيه من غير أن يظهر له. وقد بدأ آريل أغنيته بقوله: أبوك يا فرديناند قد مات وهو غريق، طواه بحر خضم نائي الشطوط عميق، والبحر منذ قديم إلى الهلاك طريق. جزع فرديناند على أبيه وعجب من غناء الهاتف، صار يتبع الصوت فسمعه يقول: أبوك يا فرديناند قد مات وهو غريق، نم نوما عميقا فما تراه يفيق، عظامه مرجال وكل عين عقيق. اشتد جزع فرديناند، امتلأت نفسه حزنا وألما على مصير أبيه، يأس من لقائه اليأس كله،
وإنه لغارق في أحزانه وآلامه إذ سمع صوت الجني وهو يغنيه: أبوك يا فرديناند قد مات وهو غريق، هوى إلى القاع لما طواه بحر سحيق، فحزن فأنت عليه بكل حزن خليق. استسلم فرديناند لأحزانه وبكى أباه العزيز بعد أن سمع الهاتف يخبره في لهجة الجازم المتيقن أن أباه قد مات وطواه البحر، وأصبحت عظامه مرجانا وعيناه عقيقتين، ولم يعد له أمل في لقياه بعد هذا اليوم المشؤوم. ما زال فرديناند سائرا وقد تملكه سحر الإنشاد الرائع حتى وصل إلى كهف بروسبيرو. رآه واقفا على رأس صخرة مرتفعة وإلى جانبه ميريندا. عجب فرديناند مما رأى، أما ميريندا فلم ترى هذا الإنسي حتى استولت عليها الدهشة والحيرة. التفتت إلى أبيها تسأله متعجبة: ترى من هذا القادم يا أبي؟ لعله جني أو ملك هبط من السماء، فلست أذكر أنني رأيته أو رأيت من يشبهه قبل اليوم. كان لها العذر في هذا السؤال، فقد علمنا أن عيني ميريندا لم تقع من قبل عن إنسي سوى أبيها، فلما رأت فرديناند عجبت من رؤيته، حسبته جنيا أو ملكا. سألت أباها عنه فقال لها: ليس هذا القادم من الجن ولا من الملائكة كما تحسبين يا عزيزتي، بل هو إنسي مثلنا، وقد كان بين ركاب تلك السفينة التي رأيتها مشرفة على الغرق، وهو يسير في الجزيرة باحثا عن أبيه ورفاقه لعله يظفر بلقائهم. وما رأت ميريندا فرديناند وسمعت قصته من أبيها حتى أشفقت وحزنت له، عطفت عليه وفرحت برؤية الإنسي الظريف في الجزيرة النائية المقفرة. ظهرت على آساريرها أمارات الفرح والسرور. أما فرديناند فلم ير ميريندا أمامه حتى حسبها كما حسبته من قبل ملكا هبط من السماء أو جنية حسناء تسكن الجزيرة المنعزلة. تقدم إليها متأدبا وسألها في حياء وخجل: هل تسمح لمولاتي أن تخبرني أهي من الملائكة أم من الجن؟ أجابته ميريندا متلطفة باسمة: كلا يا سيدي، ما أنا بملك ولا جنية، بل أنا إنسية مثلك. اشتدت دهشة فرديناند وفرح برؤية ميريندا، امتلأت نفسه رجاء وأملا. وما رأى بروسبيرو فرديناند وميريندا متآلفين حتى ملأ السرور قلبه. أدرك أن خطته التي أحكم تدبيرها قد نجحت نجاحا باهرا، فقد رأى أنهما متحابان وإن لم يتعارفا قبل هذه اللحظة، ولكنه لم يشأ أن يتسرع في أمره. أراد أن يحكم خطته وأن يؤيس فرديناند من زواجه بابنته ميريندا ليختبر بذلك أخلاقه، ثم يملأ نفسه أملا بعد يأس، فيكون لهذا النجاح أحسن الأثر في نفس فرديناند. وثمة نظر إليه بروسبيرو وقال له وهو يتظاهر بالقسوة عليه: ماذا أتى بك إلى هذه الجزيرة؟ لعلك أتيت لتغتصبها مني. قالت له ميريندا متعجبة: لماذا تعنف به في كلامك يا أبتي؟ وما بالك تغلظ له القول وتعامله كما تعامل مجرما أثيما؟ تظاهر بروسبيرو بالغضب من كلام ابنته، أسكتها ثم التفت إلى فرديناند وقال له في لهجة الجاد المعبس: ما أجدرك أن تكون الجحيم مأواك والنار مثواك، وأن تلقى ما أنت أهله من عذاب ونكال، حتى ينحني جسمك ويتقوس ويلتصق رأسك بقدميك، فلتبقى في هذه الجزيرة عبدا سجينا، وليكن ماء البحر شرابك وحشائش الأرض غذاءك. لم يستطع فرديناند الشجاع النبيل أن يحتمل الإهانة من بروسبيرو. امتلأت نفسه غضبا فأسرع إلى سيفه واستله من غمده، وقد عزم على قتل خصمه الذي أهانه وحقره، ولكنه لم يهم بذلك حتى تخاذل وضعف أمام نظرات بروسبيرو الساحرة، وتفككت أوصاله وتخاذلت أعضاؤه، فلم يعد يقوى بذلك على مناجزة خصمه.
فتشفعت ميريندا عند أبيها ألا يؤذيه، وركعت أمامه تسأله في ضراعة متوسل وذلة المستعطف، راجية أن يصفح عن فرديناند وأن يتجاوز عن هفوته. قال لها بروسبيرو وهو يتظاهر بالغيظ والحنق على فرديناند ويتصنع الازدراء والاستخفاف به: إن جميع الناس أيتها الساذجة البلهاء خونة غاذرون مثل كليبان، وما رأيت أحدا منهم يختلف عن الآخر في الخبث والمكر والخديعة والغدر. رأى فرديناند أنه قد عجز عن مقاومة خصمه، فلم يجد بدا من الإذعان له والخضوع لسلطانه. لم يكن يعلم أن بروسبيرو قد أخضعه بقوة السحر وفنونه. عجب فرديناند مما رأى وقال في نفسه: ما أغرب هذا الرجل، وما أقوى سلطانه علي، وما أدري بأي قوة استطاع أن يستولي علي ويقيدني من غير قيد ويجعلني مفكك الأوصال وكأنني في حلم مضن، وقد أصبحت أمامه ضعيفا لا حول لي ولا قوة. شد ما أذلني هذا الرجل حتى لأوثر الموت على الخضوع لأمره، لولا أنني أجد من عطف هذه الفتاة الطاهرة الرحيمة التي أراها إلى جانبه ما يعزيني ويصبرني ويسري عن نفسي ويهون علي كل ما أحسه من القهر والغيظ. وإنه لغارق في هذه التأملات إذ نبهه صوت بروسبيرو من أحلامه وهو يقول: هلم أيها الفتى فاحتطب لنا ما تستطيع، ثم أحضر إلى كهفنا ما تحتطبه من خشب للوقود، وحذار أن تتردد في تلبية ما آمرك به. التفت بروسبيرو إلى ميريندا قائلا: حذار أن تأخذك في أمره شفقة أو رحمة، فهو جدير بكل شقاء. ثم سار مع فرديناند إلى حيث الخشب والوقود، أرشده إلى مكانهما ليحتطب لهما كل يوم. بينما كان فرديناند سائرا في طريقه عائدا إلى غار بروسبيرو إذ لقيته ميريندا. كان مشغولا بالتفكير فيها حينئذ، فلم تره حتى أشفقت عليه. أرادت أن تساعده في حمل الخشب الذي كلفه أبوها إحضاره إلى الكهف. دهش فرديناند من كرم نفسها، وأكبر منها ذلك الشعور النبيل، وقال لها: إني لأوثر أن تشل يدي أو تبتر ساعدي على أن أكلفك شيئا من العناء. فقالت له ميريندا: أراك عاجزا عن العمل، وألمح في وجهك أمارات الجهد والإعياء، فماذا علي إذا خففت شيئا من عنائك؟ فقال لها: حسبي أن أعرف منك هذا العطف النادر، وأن أتمثل أمامي هذه الروح النبيلة، فتمتلئ نفسي قوة أتغلب بها على كل ما ألقاه من عناء وتعب. وقفا يتحدثان قليلا. كان بروسبيرو على مقربة منهما يستمع إلى أحاديثهما بحيث لا يريانه، لأنه قد أخفى نفسه عن عيونهما بما أوتي من فنون السحر وسلطانه. ثم ظهر أمامهما فجأة فعجب من رؤيته. لم يعرفا كيف جاء ومن أي مكان ظهر، وخشي أن يدفعه الغضب إلى إيذائهما والتنكيل بهما. لكن بروسبيرو أخلف ظنهما وقال لهما مبتسما مسرورا: لقد أردت أن أمتحن صبركما وأرى كيف تلقيان الشدائد، وقد رأيت من وفائكما وإخلاصكما ومروءتكما ما ملأ قلبي بهجة وانشراحا، وقد عزمت على أن تكوني يا ميريندا زوجته وشريكته في الحياة، فأنتما متكافئان في النبل والشرف والمروءة والوفاء. وما سمع هذا الكلام حتى خيل إليهما أنهما في حلم. امتلأ قلباهما سرورا وغبطة. توجه فرديناند إلى بروسبيرو، شكر له صنيعه أحسن الشكر، ولثم يده عرفانا لمروءته وكرمه، وقال له: سأكون ابنك البار منذ اليوم، وسأبقى لابنتك ميريندا نعم الصديق الوفي الأمين، وأبذل نفسي فداء لها من كل سوء طول حياتي. شكر له بروسبيرو مروءته وربته، ثم تركه مع ميريندا وعاد من حيث أتى ليتم إنجاز خطته.
لم يشأ بروسبيرو أن يضيع شيئا من وقته عبثا، فنادى خادمه الجني الأمين وقال له: إلي يا رفيقي آريل، إلي أيها الخادم الوفي المخلص. فحضر إليه آريل ولباه من فوره قائلا: ها أنا ذا يا سيدي، فمرني بما تشاء، فإني سامع مطيع. قال له بروسبيرو: ماذا صنعت بشقيق الغادر أنطونيو؟ وماذا صنعت بملك نابولي؟ وماذا صنعت برفقائهما جميعا؟ ما أحسبك قصرت في شيء مما أمرتك به. فقال له آريل: لقد أنجزت ما طلبت وفق ما تشتهي وتريد. انتقمت منهم شر انتقام، وسخرت منهم جميعا حتى كادوا يتميزون من الغضب، وقد أعددت لهم مائدة فاخرة عليها أشهى ألوان الطعام، ما رأوها حتى أسرعوا إليها متهافتين في شره عجيب. كان الجوع قد برح بهم آذاه واشتد، فصبرت عليهم حتى إذا دنوا منها ظهرت أمامهم في شكل حرباء مفزعة، فخطفت المائدة وأخفيتها عن أعينهم، فتبدل سرورهم جزعا ورجاؤهم يأسا. امتلأت قلوبهم غيظا مني وحنقا علي، فسلوا سيوفهم من أغمادها محاولين أن يفتكوا بي. سخرت منهم قائلا: اخسأوا أيها الآثمة، وثواروا خزيا أيها الغادرون. ألا تذكرون تلكم المؤامرة التي دبرتموها ضد سيدكم بروسبيرو النبيل أمير ميلان؟ أنسيتم أنكم أسلمتموه مع طفلته البريئة إلى البحر ليموتا غريقين، وهما لم يقترفا إثما ولم يرتكبا ذنبا. اذكروا أن لكل جرم عقاب، وأن ساعة القصاص قد دنت. فإذا شئتم النجاة من الهلاك الذي يتهددكم فاستغفروا لذنوبكم وتوبوا من خطاياكم، وعاهدوا الله على ألا تعودوا بعد اليوم إلى الغدر والخيانة ومقابلة الإحسان بالإساءة. سأله بروسبيرو: هل ندموا على ما فعلوا أيها الرفيق الأمين؟ فقال له آريل: ندموا كل الندم، فقد بلغ بهم اليأس وتأنيب الضمير كل مبلغ، وبرح بهم الألم كل مبرح، حتى تملكهم الذهول والحيرة لشدة ما اعتراهم من الفزع والحزن والجزع. فقال له بروسبيرو: إن الندم دليل الإخلاص، وقد صفحت عنهم أجمعين بعد أن صفت نفوسهم، فأحضرهم إلي يا عزيزي آريل، فقد اشتد شوقي إلى رؤية شقيق أنطونيو وأصدقائي الذين معه. أسرع يا آريل، فحسبهم ما لقوا من عنة وشدة وإرهاق وتكليف بما لا يطاق. في مثل لمح البصر اختفى الجني آريل عن الأنظار، طار في الجو، ووقف بروسبيرو يترقب عودته بفارغ الصبر، وقد اشتد شوقه إلى رؤية رفقائه القدماء. بعد قليل سمع صوت موسيقى مطربة، فعلم أن صفيه آريل على مقربة منه. ناداه وطلب إليه أن يعجل بإحضار ثوبه وسيفه ليبدو أمام رفقائه في زيه الذي ألفوه منه. ما فعل حتى أصبح بروسبيرو في ثياب الإمارة التي كان يرتديها أيام كان أمير ميلان. ثم التفت بروسبيرو إلى آريل وقال له: أبشر، فقد دنت ساعة الخلاص من الأسر، وبعد وقت قصير سأمنحك حريتك كاملة وأطلقك من أسرك أيها الرفيق العزيز. ما سمع آريل من سيده أنه قد أصبح على وشك الخلاص من عبوديته، وقد اقترب موعد الظفر بالحرية والانطلاق من أسره، حتى امتلأت نفسه غبطة وسرورا وانشراحا، فظل يغني مبتهجا بحريته القريبة. وبعد قليل وصل أصحابه إليه. كانت مفاجأة عجيبة ومباغتة غير منتظرة. كان من بينهم جنزالو صديقه الحميم وصفيه الحبيب الذي عني بأمر بروسبيرو، وأحضر إليه كتب السحر، ووضع في سفينته إلى ذلك كثيرا من الثياب والزاد والماء العذب. فرح بروسبيرو برؤية الصديق الوفي الكريم. رأى شقيقه الغادر أنطونيو الذي سلبه ملكه وكان سبب شقائه وتغريبه، كما رأى ألونزو ملك نابولي
وسيباستيان شقيق ملك نابولي رأى معهم 2 من نبلاء نابولي، وهما أدريان وفرانسيسكو. ما أبصر هؤلاء بروسبيرو أمامهم حتى تملكهم الرعب والفزع، واستولى على نفوسهم الخوف والهلع. حاروا في أمرهم وحسبوا أنهم حالمون، فقد كانوا يعتقدون أن بروسبيرو هلك منذ زمن طويل. فلما رأوه أمامهم غلبتهم الحيرة وتمكن منهم الذهول. التفت بروسبيرو إلى ألونزو ملك نابولي وقال له: إيه يا ألونزو، أتذكر صاحبك بروسبيرو أمير ميلان الذي اؤتمرت مع أنطونيو لتغتصب ملكه؟ إنك تشك في أنني لا أزال حيا أرزق، ولعلك تحسبني طيف بروسبيرو، ولكنني أزيل ما علق بنفسك من الوهم، وأعانقك لتكون على ثقة من أن بروسبيرو لا يزال على قيد الحياة بعد أن أسلمته المقادير إلى هذه الجزيرة النائية. مد بروسبيرو ذراعيه إلى صديقه ألونزو ليعانقه، فذهل وتفوه بكلام متقطع، وقد أفحمته الحيرة فأسكتته وقال: أنت بروسبيرو؟ أنت بروسبيرو حقا؟ كيف يمكن أن يكون بروسبيرو على قيد الحياة وأن يكون في هذه الجزيرة القصية؟ وثمة التفت بروسبيرو إلى صديقه جونزالو، مد إليه ذراعيه وقال له: اسمح لي أيها الصديق الكريم أن أعانق وأقبلك. وكان جونزالو صديقه الحميم لا يزال مترددا في معرفته، فقال له: بربك، أصادق أنت فيما تقول؟ أنت صديقي بروسبيرو؟ ألست مخدوعا في ذلك؟ ولم يكن أحد من الحاضرين يستطيع أن يتحقق صدق ما رأى أمام عينيه، لما استولى على نفوسهم من الاضطراب والارتباك. فقد اجتمع الخوف والحيرة والذهول عليهم. رأوا أنهم قد أصبحوا الآن رهن رحمة بروسبيرو سيد الجزيرة، وأن كلمة واحدة منه كافية أن توردهم موارد التهلكة. شعروا بالندم ووخز الضمير وهم تحت تأثير الخوف الشديد. التفت بروسبيرو إلى شقيقه أنطونيو وقال: إلي أيها الغادر، تعال أيها الأثيم، فليس في قدرتي أن أدنس فمي فأدعوك شقيقي، على أنني سأصفح عن أعمالك السود بعد أن ترد إلي إمارتي. وهنا انبرى ألونزو للكلام فقال لصاحبه بروسبيرو: لقد حللت هذه الجزيرة منذ بضع ساعات، فخبرني متى حللت أنت بها؟ فإني فقدت فيها ولدي العزيز فرديناند. أرجو أن تكون عارفا بمناحيها لتبحث معي عن ولدي الضائع. فقال بروسبيرو بصوت خافت: وأنا أيضا فقدت ابنتي منذ زمن وجيز. فصح ألونزو متألما: يا للسماء، إني لأدعو الله أن يكون ولدي وابنتك مقيمين في نابولي، وأن يصبحا ملكين عليها، هذا إذا كتبت لهما السلامة من الهلاك. ما أتم قوله حتى أشار بروسبيرو إلى الصخرة فانفتحت، وبدا خلفها فرديناند وميريندا. وليس في قدرة إنسان أن يصف لكم ما ملأ قلب ألونزو من السرور والفرح حين وجد ولده، بعد أن ظن أن البحر قد طواه وأنه قد أصبح في عداد الموتى. فأقبل على ولده يضمه في حنو وشوق، وقد أعجب بجمال ميريندا، وامتلأت نفسه خجلا من كرم بروسبيرو وصفحه، فعاوده إحساسه الكريم وشعوره النبيل. زال الفزع من قلوب الحاضرين، فأقبل ألونزو على فرديناند وميريندا، أمسك بيدهما مهنئا إياهما بالسلامة، وصاح قائلا: لتملأ الأحزان واليأس في كل وقت قلب من لا يبارك لكما ولا يغتبط بزواجكما السعيد. هم أنطونيو أن يظهر ألمه وحزنه لما وقع لأخيه بروسبيرو، فقطعه بروسبيرو وقال له في نبل وشمم: دعنا من الخوض في ذلك التاريخ القديم، فقد عفوت عما مضى كله. بكي أنطونيو بكاء شديدا، وقد كاد الندم يسحق فؤاده والأسى يمحقه ويفتت قلبه بعدما سمعه ورآه من كرم شقيقه بروسبيرو. أما ألونزو فقد جفف دموع عينيه خفية، وقد أيقن مما حدث أن مملكة نابولي سيستولي على عرشها العروسان.
شكروا جميعا لتلك العناية الإلهية ما قيضته لهم من سرور وابتهاج، وما هيأته من توفيق في عقد زواج العروسين السعيدين. إلى هنا أصدقائي نأتي على نهاية حكايتنا الليلة. لا تترددوا في التعليق والاشتراك فذلك يسعدنا، وإلى اللقاء في حكاية جديدة من حكايات شعبية.